جديد من استاد خليفة من منطقة ال mix zone، معنا الياس حداد الحارس المنتخب السوري. في البداية كابتن، hard luck، اليوم خسرت وخرجت من هذه البطولة، ولكن صراحة انت كنت نجم في جميع مباريات المنتخب السوري في هذه البطولة. مباراة حلوة، football، تخلص كتير فرص بس مرة مو تخلصها ويدخل جول. كان مثل ما قلت من قبل، كان بدنا أكثر من هيك، والجمهور كان يستافلوا أكثر من هيك، بس football صعب مرات واليوم حسينا فيها. يعني أشوفك صراحة كابتن في هذه البطولة كنت يعني أسد، وكنت شخص شرس في الملعب، توجه حتى التوجيه في لزملائك اللاعبين، تأثير الحين الخروج البطولة عليك؟ مو بس أنا، الفريق كله، من المدربين، من أنا للعيب فوق الكل بالملعب، كنا رجال كلياتنا، و كان بدنا أكثر من هيك، أكثر من هيك بالكثير، بس خلصت هلا، وإن شاء الله نقدر نجمع حالنا وفي مباريات جايين كمان. سواء الشعب السوري في سوريا، سواء الشعب السوري اللي متواجد خارج سوريا، اليوم اللي آزركم في استاد خليفة، ايش تقول لهم؟ ايش ترسل لهم message عقب هذا الخروج؟ شكرا، شكرا كثير كثير كثير، كل سعادتنا يعني، بلاكن ما هذا ما كان نرضى نعمله. الجمهور هون، الجمهور بالكل الدول، يعني شكرا، شكرا من قلبي، من قلبي شكرا، وان شاء الله تكونوا معنا كل مرة هيك ونفرحكم. شكرا لك. شكرا، شكرا، شكرا لك.